عليكم. معكم كريم أكداش من مدينة أكادير. الحمد لله كنقوم بهذه المبادرة مع الحيوانات، خصوصا في هذه الكورونا. الكورونا عاشوا الحيوانات واحد المعاناة اللي هي كبيرة، والحمد لله الخير. الخير اللي لقيت هو أنني كنساعد الحيوانات. الحمد لله لقيت بزاف ديال الحوايج جاوني من طرف الحيوانات، لأنك كتحس براسك سعيد، كتحس براسك كدير حاجة زوينة، كتحس براسك مرتاح. الحمد لله أنا هادشي كنديرو من غير جمعية، من غير ما معايا حتى واحد، لأن إلا كنتي كتفكر في الجمعية كيصبروا الناس كتضرب على الفلوس، وأنا هاد الفكرة ما عنديش في الدماغ ديالي، يعني ما عنديش أنا شي حاجة نربحها من هاد القطب. الربح إلا بغيت نربح نربحها عند الله ماشي عند القطب. وفي كورونا بقاو صعوبات، لأن هاد الحيوانات هادو مولفين الناس، يعني مولفين البشر كيتهلا فيهم. ودابا مع كورونا كل شيء الحديقة اللي قدامهم هنا حبسات، لأن الناس كيجيو للحديقة، اللي كيخرجوا من الحديقة كيعطيو المأكولات، الناس كلهم كيشوفوهم كيعتنيو بهم. فاش وقع هذا المشكل ديال المرض، هذا المرض ديال اللارب، وقع هذا الفيروس وعاشوا معاناة كبيرة اللي وصلت لواحد الدرجة اللي قالت اللي علموا على سميتو هذا القطب بأن كينقتلوا هذا الكورونا هذا المرض. باش نقول لك الناس الله يهديهم والله يهدي الجميع، لأن القتل ولا حيوان كيما كان عمر هذيك شي حاجة، والصدقة جارية لهاد الحيوانات. ولا ما عندكش كيفاش دير تخرج لهم غير الماء، لأن الماء أفضل صدقة عند الله صحيحة. يعني إلا سقيتي واحد الحيوان سواء شربتيه سواء طير سواء كيما كان كتاخذ واحد الأجر، وكتحس بالنفسية ديالك، يعني ترى كدير حاجة زوينة نفسك بأنك غادي مزيان. الحمد لله هاد الفضل هو اللي ندي مع كل شي في الدنيا. هاد الفضل كتشوف الحيوانات كيبقاو فيا، لأن كنجي هنا كنشوف شي واحد مريض كنمشي للدار ما كنرتاحش، والله ما كنرتاح، انت كنرتاح حتى كنديه كنحيدو من هنا كندير للدار كنداوي، كنحاول نلقى شي طبيب بيطري اللي يقدر يتفاهم معايا بحال انا في عقلي حتى هو يكون عنده نفس التفكير، لأن الأطباء البيطريين ما يمكنش تجي ليه باقي قط. انا حاليا كنهضر على راسي ما نقدرش باقي ندي شي قط للطبيب. علاش؟ الاطباء كيتعداو على الحيوانات، ماشي كلشي، اغلبيه ديال الاطباء فيهم الكتب ديالهم، ديك الخدمه خدموها ما عرفت كيفاش خدموها، الله اعلم. لان ما يمكنش واحد يكون طبيب بيطري وما عندوش علاقه بالحيوانات. عندي بعدا انا، يعني خصك تكون طبيب بيطري خص اول حاجه تكون عندك علاقه بالحيوانات، لان هادو كتجيب ليه قط اش كيقول لك؟ كيقول لك هاد القط كيتعذب، يعني خصني نضرب ليه الابره باش نقتلو. كيقول لك نضرب البروتين، كيضرب ليه السيروم، كيهزو السيروم هو واحد السيروم كيضربوه ليه، والسيروم راه مدير للقطب، يعني داك السيروم اللي كيضربوا ليه، حيت اغلبيه الاطباء كيطلبوا السيروم يضرب على القطب، كيشدوا البروتين والسيروم كيخلطوهم كيضرب ليه الابره. كيقول لك راه البروتين يقدر يحل فيه شويه، يقدر يرجع ياكل، بالعكس السيروم عمرو كان صالح للحيوان، لان المناعه ديال الحيوان ماشي هي ديال القطب، والمناعه ديال الكلاب ماشي هي ديال، يعني كاين فرق. ماشي انت داكشي اللي كدير انت كتعطيه للحيوان بحال الادويه، مثلا كتضرب انت شي دواء كتاكل الدواء كتمشي كتاخذ الدواء من الفارماسيان، لا هذيك فكره غلطه. يقول لك شي واحد لا تقشيره ديرها ليه، راه كاين دواء خاص بالحيوان، كاين بعض الادويه خاصين بالحيوان، دوك هما اللي تستعمل الحيوان، لان ماشي يجاو وداروا داك الدواء. انا صغير وديما كناكلهم، وفاش كبرت الحمد لله بقات فيا ديك الرحمه بيني وبين الحيوانات وما نسيتهمش وكناكلهم. والفكره ديما، لان المهم في كل شيء هو الفكره، الانسان كيفاش كيفكر، كيفاش كيوصل راسو لشي حوايج اللي بغا. ما يمكنش تشوف هاد الحيوانات كيضيعوا وتدوز انت كانسان وتشوفهم واكلين بالجوع وتدوز. انت عرفتي بان الحيوانات راهم ضروري، وفي نفس الوقت انت ما كتردش فيهم، ما كتشوفهمش، يعني كدوز بحال ما كاين والو. اش كتقول للمساكن؟ ديك المساكن خص ما تقولهاش، يعني ديك المساكن خص تجي تخسر واحد 400 ريال ولا 500 ولا 600، كتجيب حاجه بسيطه يقدر 50 واحد تاكل لك بديك 30 درهم. 30 درهم تقدر تاكل لك ديال الفلوس، 30 درهم ديال الفلوس تقدر تاكل لك بالحساب، تاكل لك 100 قط 30 درهم. باش دير الروز كيديرها 280 كيدير الاخر حتى هو 280 الشعريه، كتخلطهم كتشطهم، يعني كاع اقل من ديك 600 تقدر تاكل عدد كبير ديال الحيوانات. والانسان كيحقر هذه الحاجات، يعني كيقول لك خصني مصاريف كثيره باش نعالجهم، لا ماشي مصاريف، ما بقاش في المصاريف،
بقات في ديك البركه اللي عندك والبركه اللي فيك انت. الرساله ديالي للمسؤولين كنتمنى تشوفوا هذا الفيديو هذا وتشوفوا في هذا الشيء بالضبط اللي واقع في المدينه ديالنا اكادير، لان هذه المدينه اللي هي زوينه تبارك الله وجميع البلايص فيها زوينين، كاين بلايص فين تمشي كاين عطا الله الخير، ولكن وحده اخرى اللي ناقصه هو هاد الحيوانات خص ديروا واحد المكان، يديروا واحد المكان لهاد الحيوانات هادو، حيت دابا هاد الشتاء غيجي البرد ترول القضيه. يعني الحيوانات خصهم حتى هما يكونوا عايشين واحد العيشه اللي هي زوينه، عيشه كريمه، يكونوا شادي ورساله للناس اللي كيهمهم هاد الامر هادي فهمتوا. يعني علاش انا نقد نعطيه السم ولا علاش انا نقد نقتلو؟ علاش؟ شنو السبب؟ يعني كيفسخوا المدينه؟ لا. كيتعدى على البشر؟ لا. هذا الحيوان ما كيتعدى، ما كيدير والو. هذا الحيوان مسكين عنده معاناه في الدنيا كبيره. اللي بغى يتابع لي فيديو ديالي يدخل عندي لاشين كريم اكداش اوفيسيل، غيلقى تما جميع المعلومات عليا ويتواصل معايا في الجيميل، كاين تما كلشي. خلي رساله زوينه، وهذا الخير هذا راه ان شاء الله غادي نوصلوا لداكشي اللي بغيت، باش ان شاء الله ندير واحد المحميه في قرب هنا في اكادير قريبه للمدينه اللي يجمع فيها هاد الخطوط كاملين، واللي بغى يزورهم، واللي بغى يسافر يخلي تما شي قط يخليه تيجي ليه. هادشي ان شاء الله غادي يكون ان شاء الله الا بغى الله.